مات أبي، التهمه سرطان سريع، ترك دمشق كلها خلفه، مسدساته المصدفة مصلوبة على الجدران، صور الشوارع بالأبيض والأسود، عبد الناصر مرمي بسجادة فارسية، عملات فضية ترن في قاع الذاكرة. مات أحمد ليلى، ترك خلفه أمي بعينين مطفأتين وقلب مثقوب، خط القصاع، أصدقاء السوء جميعا، أم كلثوم، أم كلثوم التي تنتحب في كاسيتاته الأنيقة، مسرحيات فيروز، رائحة العرق التي تفوح من عدة منازل غادرناها وظلت جثثنا جميعا هناك متناثرة مثل حيتان تنتحر. مات أبي، مات أبي، كانها إلى الطول، وبعينين مثل جارح أخذ موسيقاه معه، تمايله الرصين ذاك قبل أن يرى محل بنا. أولاده الثمانية تقاذفتهم رياح أوروبا جميعا، كانت موجات عالية تلك يا أبي، كانت موجات عالية تلك التي أخذتك وأخذت أحفادك إلى البعيد. الولد الذي أخذ اسمك الملكي صار برمانا يلم كؤوسا فارغة تحت جنح العتمة، ابنك الأوسط لم يبقى أحد لم يسطو عليه، ضائع على أرصفة ستوكهولم، ضائع على أرصفة ستوكهولم، وبالكاد يتذكر اسمه. ابنتك الأجمل في مدينة تقع جنوب البرد، توزعت دمنا القارات. بطل الأخبار الأول الذي كنت ترفع له إصبعك الوسطى كلما ظهر في نشرات الأخبار نجح بدفن سلالتك كلها ومدينتك وخط باصك، حبيباتك، أمك، صورك، وكل الطوابع التي حرصت جمعها. صرت وحيداً، وحيداً في قبرك، بعيداً يا أبي، بعيداً ومتروك، لا يزورك أحد ولا أحد يقرأ لك تلك الفاتحة. كل أولادك تلعهم البحر دون أن يموتوا، ومن تبقى ينتظر فرصته للغرق.